خطيبي. بصحتك باللتان. ناشرته بحساب الرسمي، حسابهم بنات. لان هم دزوا لي هديه، وهسه هاي هم ثاني هديه. واو ريم. شنو؟ واو واو. شو؟ نزل وقعوا. مال طلع شو عم جيبيهم. يمك وقعوا. هذول الاثنيناتهم. شنو؟ شو؟ اوكي خلينا نلبس التراشي اول مرة. اوكي. خلينا نشوف. بس اوكي لبسيني اياهم وشوفي انا لبست تراشي. حلو. ما عنده سوارة. ما معه سوارة. ايه. هذا المحبس مثل محبسة القديمة خبز الزرقاء. سعره 30,000 بنات. ريم اعطيني باقي الأغراض اللي جابوا لي اياها. ماشي. أنا لبست الحلاق بس لبس المحبس. وصفي. بنات خلنا اراويكم شنو جابوا لي. هدايا. هذا بحلقك النعال، وين تليفون؟ ليش نزلتي من حسابي يا معودة؟ أنا أخذ الموبايل. حلقك النعال ماما. يلا دور حاصل تبع عبد الله صدركم. اعطيني ترشيه ثانية. شوفوا لي بنات. بس البس المحبس. شغلاتهم تجنن تجنن تجنن. هاش بسرعة. شوفوا لي المحبس. كبرتي كثير. شوفوا لي المحبس والتراجي. اراويكم اياهم هسه. ليش هيك اوج؟ انا تدرين الموبايل لو انت العباس. لا. بس كنت تستعد باللايف. لا بوش بوش بعدين. يلا. لابسيني القلاده مالته. بس دارض لكم اياها القلاده يعني. ماما شنو؟ ما الحلق. لا ضميهن ذل الاحتياطيات. ترى بس هاي اللي عندك، ما عندك غير ثاني. شوفوا بنات، شوفوا جمالهم. خلنا نراويك القلاده مالته شلون. المحبس والقلاده والهاي خلنا نراويكم اياهم. مرحبا بعد ايش دزولي. ودارج كل هذا موديلهن هسه دارج. وين التاج؟ هم طالعين شنو انت عندك؟ هذا بقلب التاج ليش مو جايبين؟ ما ويا تاج بقى. جيبي لي جابوهن الباقيات. شوفوا لي بنات. شوفي لي، شوفي جماله. شوفي لي جماله. محابسك وسوارك وين؟ شوفوا لي ايش اخذت منهم قبلها. حلو. وقفي لي خلنا نحضر هذا حضره كتب. جاني بحساب مرته. ايه خليه يحط لك يا شباب. هيك بعدين نحط. هذا حلو مع هذا، احلى من هذا. شوفوا لي الجمال. هذا يجي ويا التاج. هذا يجي ويا التاج، set كامل. شوفوا لي الملكة ورود بنات، الكل تكتب لي ملكة ورود. يلا من تحبني تكتب لي الملكة ورود. يلا بنات ارجع لي مكياج وسبيها خير، موني قاعدة هيك ارملة. تعرفي شو ناقصك ماما؟ انا راويكم شنو دزولي بعد. انا افتح لكم الساعة. اوكي يا معلم. شنو اخذت منهم؟ ناشره حسابهم بحساب الرسمي. هذا هو وقلاده وتراتشي وسوار يمكن تجهيز كامل. تعرفون بيش؟ هسه اقول لكم بيش. 35,000. 35,000. شوفوا لي الساعة. شوفوا لي الساعة. شوفوا لي الساعة بنات، شوفوا جمال الساعة. أنا أراويكم شنو يجيكم ويا الساعة. طول المجال. بس أنت ترديني بال live؟ اي ماما، ضروري. تقول الباقه يجيني هواء. بدي اجيب نفس. صارت باقه يا معوده. تصفيق الارض. لا، ما اريد هسه اشوف الارض فيها. شوفوا لي، تجيكم هاي القلاده خلص طبعا. تجيكم هاي القلاده ويا الساعة طبعا. تجيكم هاي التراشي طبعا، بالحقيقة لمعتهم تجنن تجنن تجنن. وتجي هاي القلادة ويجي هذا المحبس. ويجي هذا المحبس بنات. لا لا، خبرني، شوفوا تشوفون. واخذت هذا ال set مال التراشي، صيفيات يجننون. وشنو بعد اخذت؟ نفس، روح هناك. انا اول علبة هذولي، انا ارجعهم بعلبة بنات. شغلات تجنن عندهم بنات. هذا تاج البنات اسم الحساب، ناشرته بحساب الرسمي، نشرته بحسابي الرسمي. بيش هذني هسه ثلاثة، القلادة والساعة والما اعرف ايش، بيش الفنجان؟ 15,000. يجننون. شوفوا لي ذني التراجي، تعالوا نشوفهم انا وياكم. نفس المجال. سلطانة وردة، اي بنات، كنت تكتب لي السلطانة وردة. شوفوا لي ذني التراجي بنات، شلون ناسكات وحلوات. لا بس اوقفي لي baby، اوقفي لي. شوفوا لي اياهم شلون حلوات. لا نفس نفس النرجيلة ريم. لا، ما تقرب عليه، تخاف انه بعيد عليك، يعني ما تشوفه. شوفوا لي هذا ال set الثاني. وهاي شنو بالشاشة غير شكل ونشوفين بالحقيقة غير شكل، يخبلن. شوفي لي هاي كلش عجبتني، ناسكة وحلوة. شوفي لي هاي الوردة، كلش حلوات بنات، كلش كلش حلوات. وياك شوي السلطان وياك. هاي هم كلش حلوة التركية. يعني أعرف لكم إياهم كلهم. هذا الشيء راح أشتري لكم. والله متابعينا في تعرفي شو جبتي لها ريم؟ أنا بكم شو جبت لها. طبعا عندنا مو اشتريت، عندنا إعلان. هذا اعلان، هدايا دزوله يعني. بس دزولي هدايا، يعني مو اعلان، هدايا. بس انا اعلانت عنها والله، هم ما قبلوا. شوفوا لي هذا ال set، هذا يموت، هذا مال التاج، هذا مال التاج. مع هذا ال set احلى. بس هذا ال set احلى عندي عن التاج، بس هذا يخبل. وشوفوا شنو جبت الريم. شوي السلطان وياك. شوفوا لي شنو جبت الريم. هاي المال الساعة تجنن تجنن تجنن. نفس بس وخري. شوفوا لي القلاده، خليني اراويكم القلاده. شوفوا لي اياها، اقرب لكم اياها. شوفوا لي القلاده. ما مبينه شكلها. شوفوا لي القلاده وشوفوا لي التراجي مالتها. يوم الملكة صار وقت الكاميرا. يوم الملكة والرود. بس ما حلو هذا ال set، جيبي لك عباية خليجية معه. إيه لا، انا هسه بس اراويكم اياها. هسه راح نزحم بس بالليل شي خليجي ونلبس ونلبس. لا، مو بالليل، لا تجيها موصاية على.